تشوفني؟ حرك ايدك. عافية بطل بطل. يقولي الله. زي ما حضراتكم كده شفتوا بالفيديو، استخراج وإنقاذ أول طفل. مديرية الدفاع المدني بمحافظة كربلاء في العراق أوضحت أن انهيارا كبيرا وقع في مزار قطارة الإمام علي، مشيرة في بيان لها إلى أن عدد من الزوار ما زالوا تحت الأنقاض. بعضهم أحياء وأنه يجري التواصل معهم لمتابعة وضعهم الصحي. بنتابع وبننقل لحضراتكم كل حاجة لحظة بلحظة، ولكن يعني بندعي إن شاء الله يطلعوا سالمين غانمين إن شاء الله. تحياتي لكل السادة الحضور، وأتمنى من حضراتكم الضغط لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد إن شاء الله لمتابعة الحدث.